دونك السلام عليكم، مرحبا بالطلبة ديال دوزيام اني في موديل شيمي اورغانيك بوغ لا سيمستر نيميرو 3. دونك الشباب وصلنا لاش للتخوازيام فونكسيون اللي هي ديال ليستير. والله يرضي عليكم كنتمنى تكونوا حاطين حداكم كاملين هاد الغيزيمي اللي عطيتكم بالنسبه لي فونكسيون كاملين متفقين. هاد الغيزيمي اللي تري امبورطون اللي وصلنا فيه لاش ليستير. دونك درنا لاسيد درنا لامين، دابا ندوزو ليستير ونحاولوا نعطيو لي ديتاي ديال هاد لا فونكسيون هذا. دونك اول حاجه شرت ليها اللي هي الفورميل ديال هاد ليستير هذا. الله يرضي عليكم بغيتكم تكونوا ضابطينها، اللي هي اللي مثلا نحطها على شكل لينيير عاد نديرها على شكل الاخر متفقين. دونك هنا سي دو ليزون او، دونك ولتحت كتكون عندنا واحد ليزون ديال الاكسجين مع واحد لوطخ غاديكال. دونك شوفوا معايا هاد الاير راه عباره عن دي غاديكال متفقين. دونك غنحاولوا نشوفوا لي زيكزارسيس باش نزيدو نفهموا كيفاش كنخدموا هاد لا فونكسيون ديال ليستير. دابا باغ اكزومبل، اول اكزومبل مثلا شوفوا هاد لاشين هادي اللي غنعطيكم. هاد الغاديكال راه كيف ما كان، يعني مثلا يقدر يكون بوتان، يقدر يكون بنتان، يقدر يكون بروبان، كيف ما كان ما كيهمناش، مهم غاديكال كيلكون متفقين. دونك هنايا استير على هاد الشكل هذا، وهنا او مثلا لاصقه فيه واحد الميثيل اللي هو سي اش 3. يلا بيان. دابا هنايا الله يرضي عليكم بالنسبه لهاد ليستير هذا، شوفوا معايا مزيان اش غندير. مني كنبغي نعطي التسميه ديالو، شوفوا معايا. اول حاجه هاد الكربون اللي كيكون ديال ليستير حتى هو مناش كنبداو الترقيم ديالنا. دونك يعني الا بغينا نرقمو حتى هاد الكربون اللي في الفونكسيون حتى هو كيدخل جوج ثلاثة ربعة. دونك حنا شنو كنعرفو؟ الا كانوا ربعة ديال لي كربون كتسمى الفونكسيون بوطان، هادشي متفقين عليه. دابا شنو هو غيتغير؟ دونك غنكتبو بوطان ديالنا والحرف الاول ماجيسكيل، دونك بوتان على هاد الشكل. دابا اللي غيتغير في ليستير ديما كنعطيو الفونكسيون، كنعطيو لاشين ديالنا الاولى اللي هو الغاديكال الاول السميه ديالو، من بعد كنزيدو واحد واتش اللي هي اللي كدل على الاستير. دونك شنو غنزيدو؟ واتش على هاد الشكل هذا. دونك كتولي بوطان واتش دو هاد الغاديكال الثاني اللي لاصق هنا. دونك علاش ما درتش بوطان، ما درتش واحد الاو؟ حيتاش غيتلاقاو لنا واحد دو فوايال. دونك هنا راه كاينه واحد الاو، غير هي مني كيتلاقاو جوج ديال لي فوايال راه كنمسحو الاو الاولى. بيان. دونك بوطان وات، من بعد بقى لي عندنا هاد الغاديكال هذا، دونك كنديرو دو ديال هاد، بقى لينا هاد الغاديكال اللي غيتسمى وغيجي على شكل سبستيتيون، دونك غيتسمى ميتي. دونك الله يرضي عليكم كنتمنى تكونوا ضبطتوا الطريقه باش كنسميو هاد ليستير. ندوزو للدوزيام اكزومبل باش تضبطوا الامور ديالكم. مثلا نحاولوا نصعبوها، نديرو فيها شي دوبلي على هاد الشكل. دونك عندنا ليستير هنا، وهنايا الاو لاصق فيه مثلا واحد الايتيل. بيان. دونك نطبقوا القاعده ديالنا. اول حاجه ندير نرقمو، دونك قلنا هاد الكربون تا هو كيدخل في الترقيم ديالنا. ثاني حاجه شنو كنديرو؟ كنحاولوا نسميو هاد الغاديكال اللي لاصق في الاستير اللي كيتسمى هنايا في هاد الحاله 5، دونك هو بنتان. وعندنا واحد دوبلي تا هي خصنا نردو منها البال. دونك شنو غتولي؟ غتولي هي بنت ياك. شنو هو الرقم ديال الدوبلي؟ هو 3، رقم صغير ديما توجور صغير، 3 ين ياك متفقين. وقلنا الاستير شنو كنزيدو؟ واتش، دونك غتكون ين. وبما انه غيتلاقاو لينا عاوتاني دو فوايال ما خصناش نكتبو او، دونك واتش ين واتش على هاد الشكل. دو هاد السبستيسيون هذا دو ايتيل. دابا غتكون ضبطتي الامور ديالك. دو ايتيل.
دابا غندوزو للتخوازيام اكزامبل اللي غيكون على شكل سيكليك، ونشوفو شنو هو اللي غيتغير لينا في السيكل. دونك مثلا كربون هنا الاستير اللي لاصق فيه الاو واخرى، ومثلا لصقوا فيه الهيليوم على هذا الشكل هذا. دونك دابا هنا شنو غيتغير؟ هنا الله يرضي عليك فين غترد البال. دونك هاد الغاديكال هذا اش غيولي يتسمى؟ هو سيكلو في 5 ديال لي كربون سيكلو بنتان، ياك هادي متفقين عليها. ولكن دونك بنتان ياك هنايا كنكتبوها كامله بنتان، ما كنزيدوش ديك واتش. قلنا في السيكل كتغير التسميه. دونك شنو اش غيولي يتسمى؟ بما ان عندنا واحد الكربون هنايا كنسميوه كاربوكسيل واتش. دونك شوفوا معايا مزيان شنو تغير. دونك كاربو سيل واتش، بحال كناخدو بعين الاعتبار هاد الكربون تا هو كندخلوه في التسميه. ديما في السيكل ديما كتبدا بواحد الكربون الا كان دو شنو هو ديال هاد، مثلا هاد راه ميتي ماشي هيليوم يعني دو ميتي. متفقين على هاد الشكل هذا؟ وبهذا غنكونو دزنا على لي 3 كا ديالنا اللي هما لاشين لينيير ولاشين سيكليك وحتى لاشين اللي كيكونوا فيها شنو هو دوبلي. دونك غنكونوا ديتايينا لي ستير مزيان. غنحاول ندوز لشي اوتر فونكسيون. دونك شوف معايا مزيان دابا غندوزو لي فونكسيون ديال لي هالوجينيغ داسيد. وشنو هو الفورميل ديالهم اللي ديجا درناها، اللي هي سي او وواحد الهالوجين اللي هو اكس. دونك شنو هما لي هالوجين اللي عارفين؟ دونك هذه الفورم لينيير نديرو الفورم الثانيه في ليسباس على هذا الشكل هذا. دابا شنو هما لي هالوجين اللي كنعرفو؟ شنو كتعني هاد اكس؟ اكس مثلا غتكون عندنا هي الفليور هي الكلور يا اما البروم يا اما اليود. متفقين؟ دونك الا كان فليور كوم سيبستيتيون شنو كنسميوه؟ فليورو. ولا كان الكلور كنسميوه كلورو. ولا كان البروم برومو. ولا كان اليود يودو. هادشي ديجا تفاهمنا عليه. دابا غير مزيان نذكرو باش ترسخوا الامور ديالكم. دونك هذا كوم ريزيمي. دونك دابا غنحاولوا نشوفوا الحالات اللي غيتحطوا لينا. دونك مثلا ناخذوها واحد ليكزامبل اللي غيكون شارح الامور. دونك هذا ليكزامبل نيميرو 1 باش نبقاو غاديين بلي ديتاي ديال الكود وما نفلتو حتى حاجه. دونك بالنسبه لهاد ليكزامبل اللي غناخذو دونك نحاولوا ما نبقاوش ديما في الفورم زيكزاك، ناخذو شي فورم اخرى اللي باينين فيها لي اش، غير باش ما تولفوش على حاجه وحده ويصيدكم البروف. دونك على هاد الشكل هنايا او والكلور. دونك دابا نحاولوا نسميو هاد الهالوجينيغ داسيد. في التسميه الله يرضي عليكم دونك عندنا واحد الكلور كنبداو ديما بهذاك السبستيتيون اللي كيكون في الهالوجينيغ داسيد داك الاكس. دونك وكنزيدو عليه واحد يوغ. دونك مثلا كان كلور دونك كنسميوه شلوغيغ على هاد الشكل. متفقين؟ ديما كنزيدو هاد يوغ. هادي بالنسبه لهاد الاكس هذا اللي كتكون عندنا في هاد الفونكسيون. متفقين؟ دو كنزيدو دو وكنسميوه هاد لاشين هاد الغاديكال اللي لاصق كامل شحال فيه من كربون؟ 1 2 3 4. دونك 4 يعني غنسميوه بوطان. وكنزيدو في الاخر واحد تيرمينيزون اللي كدلينا على هاد الهالوجينيغ داسيد. دونك بوت طان ما غنزيدش الاو لنزيدها عاد نمسحها وكنزيدو في التيرمينيزون اويل. عقلوا عليها الله يرضي عليكم الشباب. غنزيد دي زيكزارسيس باش تفهموني. وبما ان غيتلاقاو لينا واحد جوج ديال لي فوايال كنحذفوا
E. Donc هذا l'exemple numéro 1. L'exemple numéro 2. يلا بنفس الطريقة هاد المرة نخدمو كوم هالوجين، ناخدو مثلا البرون. يلا ناخدو اكزومبل CH3 CH2، نديرو واحد سبستيتيون هنايا ميتيل CH3، دونك هنا واحد CH CH2 اخرى، هنا CH2، دونك وناخدو واحد الكربون اللي لاصق فيه البروم. مزيان. دابا يلا هنايا تبع معايا الا ما فهمتيش في ليكزامبل نيميرو 1. دونك قلنا اول حاجه كنديرو هي كنبداو بهاد الهالوجين هذا. هنا عندنا البروم، دونك غنسميوها برومير. نفس الطريقه نفس البرانسيپ راه ديجا وريتهم لكم. دونك برومير، من بعد كنزيدو واحد دو وكنحسبو هنا راه الله يرضي عليكم ردوا لي البال. هنا عندنا 5 ديال لي كربون، كنبداو حتى هاد الكربون كيتحسب 4 5، وعندنا هنا واحد سبستيتيون اللي واخد رقم 4 لاصق بالكربون نيميرو 4. دونك 4 ميتيل، وعاد نعطيو السمية ديال الغاديكال كامل اللي هو فيه 5، دونك اللي هو بطبيعة الحال بنتان، وكنزيدو اويل في الاخر. دونك دابا بلا ما نبقاو نديرو هاد او عاد نحيدوها، بنتان بلا ما نديرو دونك نيشان اويل. تيرمينيزون الله يرضي عليكم تري امبورطون، هي اللي كدلينا بلي راه خدامين في واحد الفونكسيون هالوجينيور داسي. ناخدو اوتر دي زيكزامبل اخرين باش نضبطو الامور ديالنا. يلا نحاولو ناخدو شي اكزامبل اخر ولكن بفورم ديال لي كربون، يعني زيكزاك. لا فورم زيكزاك، وناخدو واحد دوبلي باش نزيدو نصعبو الامور. دونك مثلا ناخدو هنايا واحد الكلور، الهالوجين كلور. دونك على هاد الشكل هذا يلا شنو غنديرو؟ اول حاجه نبداو نرقمو. دونك هاد الكربون تا هو كيدخل فاش في الحساب. دونك جوج هنايا، هذا غيبقى كوم سبستيسيون، هذه هي لاشين برينسيبال، هادشي ديجا درناه. 3 4. حتى الا ما فهمتو شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، نزيد دي زيكزامبل ما عنديش مشكل. دونك غنبداو يلا نفس البرانسيپ الكلور. دونك شنو هو؟ كلورير 2. هنا عندنا واحد سبستيسيون ردو البال، جوج ميتيل، جوج ميتيل. من بعد دابا هنايا الله يرضي عليك واحد الحاجه، ميتيل وهنا من تحسب مثلا هنا عندنا 4 ترد البال دوك الدوبلي حيت ما كيبانوش لك، كتصيد بعض المرات راه كتكون لاصقه. دونك رد البال. دونك هنايا بوت، وهاد الدوبلي واخد الرقم صغير ديالها هو جوج ين، وفي التيرمينيزون كنزيدو اويل. دابا ما نبقاش نخاف عليكم. دونك دابا كنتمنى تكونوا ضبطتوا الامور ديالكم باش نحاول ندوز للسيكل، ولا غنزيد نحاول نزيد شي وحده من هنا. هذا ندوز للسيكليك باش تعرفوني كنخاف عليكم. دونك ناخذوا فيها تريبل ليزون. يلا دونك هنايا هنا راه كاين واحد الكربون، بعض المرات راه كيديرو مكيبانش بيان، ونهبطوا على هذا الشكل هذا، وناخذوا هنايا الاو لهنا نخدموها بالكلورنيت، وهنايا نزيدو واحد واحد سبستيسيون. يلا نعطيو اول حاجه نيميروطاسيون. دونك هنا واحد جوج 3. دونك هنا راه كاين واحد الكربون ها هو، وعاد هنا 5. بيان. دونك دابا نمشيو نعطيو السميه ديالنا. نبداو باش بالهالوجين اللي هو كلورير 2، ونحبسو. عندنا واحد سبستيسيون هنايا لاصق في النيميرو 2، وشحال فيه من كربون 3. دونك هو بروبيل. بروبيل ياك. هاد الغاديكال شحال فيه 5. دونك بنت، ونحبس حيت عندنا واحد تريبل
فاش التريب الرقم الصغير ديالها بطبيعة الحال هو 4 ان على هاد الشكل. دونك خدموا بشويه عليكم، وفي التيرمينيزون كنساليو بواحد اويل على هاد الشكل. دونك راه كنحاول نعطيكم لا باز ديال شيمي اورغانيك. متفقين؟ يلا ندوزو لاشين سيكليك ونخدموها بالنسبه للهالوجينير داسيد. يلا ليكزومبل نيميرو 5 نحاولوا ناخدو فيه واحد ليكزان مثلا فيه 6 ديال لي كربون، وعادا ناخدو فونكسيون ديال توجور على هاد الشكل هذا. يلا اول حاجه الفونكسيون نعطيوها رقم صغير. يلا دابا نبداو بنفس الطريقه. دونك شنو غنبداو بالكلور الهالوجين ديالنا كلوريور ياك، كنوقفو كنديرو دو. هنا خدامين في السيكل، دونك هاد الغاديكال اش غيتسمى سيكلو هيك سيكلو هيكزان بهاد الطريقه. ولكن اش قلنا الا كاين الكربون كناخدوه بعين الاعتبار وكنديرو كاربو نيل كربونايل على هذاك الشكل كاربو نيل على هذا الشكل هذا. ديما من كيكون الكربون حتى هو كناخدوه بعين الاعتبار. دونك الا لاحظتي فلاشين سيكليك كتبدل السميه. يلا ناخدو اكزومبل نيميرو 6 على هذا الشكل. ناخدوها الهالوجين ديالنا هو اليود ونخدموها حتى بنفس الطريقه. دابا صافي نولي غير نجي نكتبها. دونك اللي هي اليود دور دو ونحبس بشويه عليها. دونك دابا نعطي واحد النيميروطاسيون هنايا 2 3 4 5 ونحاول نزيد هنايا نصعب. دونك باش نزيد نسحبها ناخذ واحد السبستيسيون هنايا غيبقى نفس النيميروطاسيون حيت ديما ليزون ميلتيبل كتسبق السبستيسيون. دونك يو دور مثلا و دو. دونك هنايا ناخذ هاد السبستيسيون غنسميوه لاصقنا في 5. دونك غنعطيو 5 ميتيل ياك بشويه عليا. دونك عندنا هنايا في هاد السيكل عندنا 5. دونك سيكلو وعندنا 5. دونك سيكلو بنت جوج ين ياك كامله. علاش؟ حيت عندنا في السيكل كتبدل. دونك كتولي كاربوكسيل على هذا الشكل واحد. دونك وبهذا غتكون عطيتي نومونكلاتير ديالك ديال هاد الهالوجينور داسيد. دونك هادشي راه ساهل الشباب غير لما بغيتوش. دونك انا غادي معكم بالديتاي ديال الديتاي وغنكملو غنبقاو ان شاء الله غاديين بحال هكا. دابا بغيت ندوز لواحد الفونكسيون الله يرضي عليكم اللي ما درتهاش لكم في الريزومي ولكن خفتها لا تحط لكم عند الاي 5 ديالاش. دونك غتكون هذه هي الفونكسيون نيميرو 5 ياك. دونك ديالاش ديال لاميد. هاد الفونكسيون ديال لاميد الفورميل ديالها راه هي كتكون على شكل مثلا ناخدو الفورميل لينيير. دونك اللي هي سي او ان على هاد الشكل هذا. والفورميل اللي كتكون في ليسباس كتكون على هاد الشكل هذا او هنايا جوج ديال لي دوبلي ان على هاد الشكل. متفقين؟ دونك عرفتوا الفورميل ديالها ديال لاميد. دابا ناخذ دي زيكزامبل كيف ديما باش نفهموا ونضبطوا الامور ديالنا. هذه من اسهل لي فونكسيون. علاش؟ دونك شوفوا معايا الطريقه ديال التخراج ديالها حيت ما كتغيرش. دونك شوف معايا مثلا ناخذ واحد ليكزامبل هنايا الاو وهنايا الان مثلا لاصقه غير جوج ديال لي اش.
دونك سهله الشباب. دونك غنبداو نديرو نيميروطاسيون، 1 2 3 4. الصعوبه فين كاينه؟ انك تعرف اش من فونكسيون عندك. دونك عندنا 4، دونك هي النومونكلاتير بوطان ياك، وكتساليها بواحد لاميد على هاد الشكل. وبما ان عندك جوج ديال لي فوايال راه كتمسح الاو. متفقين علاش؟ حيت هنا راه كاين واحد الواحد غير ما كتبتوش. هنا راه خاصك دير واحد الواحد، غير ملي كتكون واحد تقدر ديباسي تحيد، ولكن نتوما يقدروا يحطوه لكم في الجوج وتصيدوا. دوك ها واحد. بيان، ندوزو ناخدو الثاني اكزامبل. هاد ليكزامبل الثاني غنحاول ناخدو فيه شي دوبلي باش نصعب. دونك على هاد الشكل هذا الفوق بطبيعة الحال او، ونبقاو خدامين ان اش 2. يقدر هاد الاش 2 هادي يدير لك غير اش وحده ويحطها غاديكال. غنشوفو هاد الحالة حتى هي، غير كونوا هانين، راه غنمشي معكم بشوية بشوية. نبداو 1 2 3 4 5 على هاد الشكل. من بعد نعطيو نيشان تسمية اللي ساهلة هنايا. دونك شنو غتسمى؟ بنش، حيت عندنا 5 ديال لي كربون، 2 ين، 1 اميد. باينة؟ كنتمنى تكون باينة الشباب. الا ما بايناش غنزيدو نبينوها في لي زيكزامبل يلا ديال السيكليك. وغير واحد الحالة اللي بغيت الله يرضي عليكم نهضر عليها باش تضبطوا الامور ديالكم في لورغا، ما تبقاش تلقى صعوبة ان شاء الله. دونك مثلا عطاوك هنايا الان، راه نفس البرانسيب. مثلا عطاك هنا واحد الغاديكال، شنو هو؟ اش غنديرو؟ هاد الغاديكال اللي هو الايتيل، دونك غنبداو به نيشان ايتيل. قلنا ملي كيكون هنا الغاديكال لاصق في واحد الكربون ولا واحد لازوت، دونك اش كنديرو؟ دو، وعاده كنمشيو لهاد الغاديكال الثاني، حيت كيكونوا جوج ديال لي غاديكال نفس الطريقه بالنسبه ليستار، نفس الطريقه اللي درنا في ليستار. دو اش هنا شحال عندنا؟ 1 2 3 بروبان، ياك، 1 اميد. شي لاحظتي؟ دونك دابا الله يرضي عليك واحد الحاجه، هنا عندنا جوج ديال لي فوايال، هاد غتمحى، وهنايا الله يرضي عليك هاد الايتيل فاش لاصق في ان، دونك كتزيد واحد الان صافي. هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم. دونك هاد الان يعني بحال كتقول ليه راه هاد الايتيل راه لاصق في واحد الازوت صافي. هذا هو سميتو، هذا هو الاختلاف بيناتهم. ندوزو ليكزامبل ديال السيكل. دونك شوف معايا بنفس الطريقه، نرقمو عاد نبداو على هاد الشكل. يلا نسميوه نيشان باش نساليو ان شاء الله لا فيديو هذا. دونك هي السيكلو، شحال عندنا من كربون؟ 6 هكزان. ولكن هنا اش قلنا؟ ملي كيكون الكربون كنزيدو واحد كربوكسي، عاده غنزيدو اميد، حيت هاد الكربون الا جيتي نيشان درتي اميد بحال كتعني انك ما عندكش واحد الكربون في الفونكسيون. باينه؟ ديما في السيكل ديما كتزيد هاد كربوكسي عاده كتزيد الاميد. والاميد لاصق في رقم 1 بلا ما نديرو انا، ولكن انت الا كان لاصق في رقم 2 راه غديرها مزيان. دونك وبهذا غنكونوا سالينا بالنسبه لهاد لي زاميد. دونك الشباب ما تنساوش تدخلوا لاشين نيميرو 2، راه تلقاو فيها واحد اللايفات ديال الشيمي اورغانيك اللي دارهم بروف هشام. دونك كنتمنى نكونوا انا وياه غاديين بنفس الوتيره، هو كيدير دي لايف وانا كندير دي فيديو، باش ان شاء الله تحققوا المبتغى ديالكم وتفاليديو. وما تنساوش الشباب ديروا لي جيم في لي فيديو اللي كنلوح الاخرين، باش غير ما تكونش اناني ويطلعوا لصحابكم اللي معاكم ان شاء الله في لي فاب. دونك كنتمنى تكون الفيديو يكون واضح، ولا
الا عندكم اي مشكل في شي فونكسيون خليو لي في لي كومونتير اش من فونكسيون لقيتو فيها المشكل ونزيد فيها دي زيكزارسيس، ما عنديش مشكل. دونك اعناكم الله الشباب، وغير باش نافونسيو ان شاء الله راه غنكملوا بنفس هاد الطريقه هذه، غنبقاو كل فونكسيون ديطايوها باش ندوزو للشابيتر نيميرو 2.